شوفوا اليوم غيرت فيها شوي، حطيت لها موز وأفوكا. روعة. من جد إنه ما بحب آكل، بس باكل. ما بحب الأكل أبدا عن جد أبدا. فعلا فعلا عن جد من قلبي ما بحب الأكل أبدا. كيف خلص عن جد خلص عن جد ما بحب ال peanut butter، بس باكل peanut butter. شو بحبها، روعة كتير صحية، بس ما بحب الأكل بس باكل. بس خلص شبعت عن جد ما بحب، عن جد ما بحب. ما تخبروا حدا، بس حطيت لها عسل، ما بعرف ليش وخص، بس أنا حطيت مع ال peanut butter عسل. معقول؟ معقول الوضع لوين وصل؟ طبعا جد ما بيصير.